Hi صبايا، أنا سارة. اليوم عزيزاتي بهذا الفيديو محضرت لكم تمارين سوبر رائعة بتعطيكم الشعور بالسعادة وبتعطيكم سعادة أكثر لما بنتخلص من السيلولايت المزعج في منطقة الأرداف والمؤخرة. اليوم بهذا الفيديو محضرت لكم تعديلات للحركات الصعبة، وفي بعض البنات ممكن لحتى إنهم يقوموا بالحركة بسهولة ممكن يستخدموا عصاي، أي عصاي، أو يستندوا على حيط جنبهم كمان بيصير. هذا الفيديو مناسب لكل المستويات إلا الحالات الصحية يلي منبهها الطبيب انه ما تعمل ضغط على مفاصل ركبها. So اذا كنتوا جاهزين خلينا نبلش فورا. Step touch. Go. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you. نط شوية حبل. ركبة يمين ركبة يسار. Go. Again. Woohoo! Walk يا روعة. Yes, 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 yes. Energy. نفس، نفس. رح نمشي 4 خطوات. 1 2 3 and 4. Go. 4. Step touch. ايدين فوق. إذا فيكي. Go. Again. Go. Walk, walk. نفس، نفس. برافو عليكي يا مصدر سعادتي. Go, walk, step touch, sorry, step touch. يا رورو لا تحكي. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna بس هيك. Yes، كأنك ما تأتي على الشيء. معي انتي؟ Yeah. Yes. Squat. Bravo. Deadlift, tack, squat, go. Deadlift, yes. Oh, I just wanna have a good time. So call me whenever, 'cause a night like this it never gets old. جاهزة؟ Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. نفس نفس. برافو عليكي. لا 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 لا. رورو احتارت. معي معي معي، ركزي. الطرف الثاني. Ready؟ That's it. برافو عليكي، خلص. الايدين. معي، ركزي، أسرع. الإيدين، جو. أصعب. أمام. ووك. راحة راحة راحة. نفس نفس نفس. Okay، الايدين. برافو عليكي. بس بدلي الايدين. Bounce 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 jump. طبعا اذا فيكي، اذا ما فيكي خليكي على الحركة الاولى. امام. نفس نفس. أمام أمام جانب. هي ثبتيها تماما الركبة اللي واقفة عليها. برافو عليكي. That's it. Go. Tap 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 tap. ال tap ورا، tap ورا، تاك. هوب. نفس نفس نفس. شفتوا شعراتي المنكوشين عن قرب؟ نفس. هلا رح نجهز نفس الشيء للطرف الثاني، okay؟ بس ثبتي هاي. Go. أمام. ورا. نفس، هدي. That's it. نحرك شوي الذراعين، ننحف شوي الذراعين، شو رأيك؟ 3 2 1 go. بالعكس بالعكس، مكانك مكانك. Yes، مرة ثانية بالعكس. Go. مكانك مكانك. برافو. نفس نفس. حركات الذراعين جدا مهمة. Yes، ظهرك، كتافك نزليا، ظهرك مستقيم. برافو رورو، that's it. برافو عليكي انت كمان. Go، لا تغاري، بعرف بتغاري. Ready؟ وحدة أمام، يمين، يسار. Down. آخر فرصة. تحت تحت، بالمؤخرة بالمؤخرة. مرة ثانية، يسار. مكانك، افتح الركب. Yes, that's it. خلصت، هاي هي. صعبة؟ نفس عميق من انفنا وبنعطي من تمنا. كمان نفس عميق من انفنا وبنعطي من تمنا. Yes. هلا الأغنية الرابعة، قبل شوي عملنا الأغنية الأخيرة، هلا الأغنية الرابعة. بنجيب رجل أمام ورجل ورا. بنحاول شوي ننزل وظهرنا مستقيم. That's it. برافو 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 برافو. إذا فيكي تنزلي لتحت تدقري شوي الركبة. Ready? 3 2 1 go. تقلك على كعبك. Yes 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 yes. أمام، شدي الركبة وبعديها. الركبة هي ثابتة. برافو عليكي. هلا بقى الطرف الثاني. شلون اعملها هيك؟ ها هيك. تقلك على كعبك، انتبهي، خلي جسمك مستقيم. برافو عليكي. That's it. نفس نفس. Yes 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 yes. Ready? نفس عميق من انفك وعطي من تمك كمان. خليكي هون، حسي هون، تقلك على كعبك. Ready? ركلات خفيفة. 3 2 1 go. شوي بالكعب هيك. اسحبي الركبة ومديها لورا فعليا وحرفيا. Yes. نمشي. نفس عميق من انفنا ونعطي من تمنا. كمان نفس عميق من انفنا ونعطي من تمنا. برافو عليكي. ننزل بهي الطريقة. نفس. نحط ايدنا هون ونبرم هيك شوي، ونرجع ايدنا هون ونفتح شوي الركبة على طرف. هلا بقى نطلع شوي لفوق ونبرم المؤخرة لجوا قدر الإمكان وبنرفع على طرف. Alright، هلا بقى الطرف الثاني. نقدم لقدام، نحط ايدنا هون او بنخلينا هيك شوي، بعدين بنبرم. هلا بقى بنفتح هيك ركبتنا بايدنا شوي لبرا. صبايا كتير مهم نعمل إطالة للعضلة الأمامية للفخذ، كل فيديو بذكركم كتير مهم. هلا بقى بنرجع شوي لفوق وبنميل هيك شوي على طرف وبنبرم مؤخرتنا للأمام. Okay، هلا بقى شوي كمان نجي بوضعية الكوبري، أنا بحبها لأني بتعمل كمان إطالة لل abs. Okay، هلا بقى وضعية ال baby. ونقرب رجلينا هيك. نفتح ركبنا تماما. okay، هلا بقى نرجع بنرجع هي الرجل ورانا بهي الطريقة كمان. نحاول هلا نعملها هي زاوية قائمة قدر الإمكان، قد ما فيكي قد ما فيكي. الطرف الثاني. okay، هلا بقى يا حلوتي نفتح رجل وحدة. هاي ريحتك من انه تفتحي فيديو اطالة. شفتك احسن من هيك، شفتك احسن من هيك. okay، الطرف الثاني. yes، بس هيك. so عزيزاتي، هذا كان كل شيء لليوم. اذا عجبك الفيديو لا تنسي تعملي like والاشتراك بالقناة اذا كنتي مشاهدة جديدة. بحبكم كثير، بشوفكم بعدين، bye.